اهلا وسهلا بكم معانا في قناه كودنج بايبل. في الفيديو ده عايز اقول ملحوظه عن البروبرتي اللي اسمها انتربوليشن اللي موجوده في الكومبوننت ديكوريتور. انا شرحتها قبل كده في الفيديو رقم 12 بتاع الانتربوليشن، وقلت ان هي فائدتها ان احنا نغير الكاركترز او القوسين اللي احنا بنستخدمها عشان نعمل انتربوليشن. وطبعا لو احنا غيرنا الكيرلي بريسز اللي بنستخدمها في الانتربوليشن ده معناه ان احنا مفترض نبقى يعني نقدر نستخدم الاقواس دي كسترينج عادي جدا في التمبلت، ولكن الانجلر كومبايلر كان بيدينا ايرور. وقلت ان انا عملت ايشو على جيت هاب، على الريبوزيتوري بتاع انجلر في جيت هاب، وده الايشو اللي انا عملته في جيت هاب. وقلت ان انا مستني الرد بتاعهم لحد ما الرد بتاعهم جه ان هي بقت ديبريكيتد. تمام، وده التحديث اللي هم عملوه علشان يعلنوا ان هي بقت ديبريكيتد معناها ان خلاص مش هيدعموها تاني ويفضل ما تستخدمهاش. فبالتالي اعتبر نفسك ما شفتش الانتربوليشن بروبرتي في الكومبوننت ديكوريتور. طبعا انا شايف ان ده افضل قرار ان هم يعملوه، ان هم يغيروا او يلغوها تماما، ان هي ملهاش لازمه الصراحه، ما حدش بيستخدمها. لكن انا عشان وعدت ان انا هتكلم عن كل حاجه في الكومبوننت ديكوريتور وهي كانت موجوده، فكان لازم اتكلم عنها، وده اللي كنت انا محتاج بس اقوله في الفيديو ده. وشكرا جزيلا للاستماع.